ماركات عالمية باسعار وايد حلوه. شوف هذا ال lipstick اللي موجود هني كله، هذيلا كلها ماركات عالميه. عندك ديور، عندك كيكو، عندك جارلين، موبيلين، بوبي براون، لوريال، كل الماركات او اغلب الماركات اللي موجودة هني. ماك عندهم وايد، دي ان جي، ماك عندهم وايد انواع. هذا ال lipstick كله الموجود هني ما شاء الله اشكال وانواع. المحل عنده ماركات عالمية باسعار وايد حلوه. هذيلا ب10 دراهم الين، شوف توم فورد هني ب10 دراهم الين 90. هذا ماركة هدى بيوتي، عندك هذيلا ب5 دراهم lipstick، وعندك هذيلا ب10 دراهم، هذا 45 درهم. هذا هني الكيكو، ماركة كيكو، عندهم هني ما شاء الله وايد انواع واشكال. الاسعار تبدا من شوف هذا جميل، لون حلو. يبدا من 10 دراهم الين 35. خلينا نقول كريمات، هذا foundation، هذا كريم، powder، مانيكير، foundation، غيرها من الاشياء هذه اللي موجودة النسائيه، مستحضرات تجميليه. هذا فيه مال اظافر، هاي يطول الاظافر، يخليهن قويه، ينظف الاظافر. السعر ب 12 درهم. هذا lip gloss، السعر على 40 درهم، اسمه فانتي بيوتي. هذا deodorant ب 10 دراهم.